سلام، مرحبا بكم في قناتي، قناة ام زينة الجزائرية. اليوم حبيت نشارك معكم هذا ال jus chocolat هايل، يجي بنين وساهل، في دقيقة تقدري ديريه. وصفه اقتصادية تحبي ديريها في اي وقت، ومليحه للاطفال تاعنا ومليحه لينا حنا باش نديرو القوة. هنا راني في المنزل تاع اهلي. نبداو الوصفة. صح، هنا واش نحتاجو؟ نحتاجو حليب كاندي choco، ونحتاجو زوج بنانات و crème chantilly للتزيين. نحتاجو ضراب كهربائي باش نخلطو المكونات فيه. كما راكم تشوفوا هنا نصبوا الحليب تاعنا، حليب choco كما راكم تشوفوا، نصبوه ونزيدو معاه البنانات هذوك الزوج ونخليوه يتضرب في اقوى سرعة. هنا راني في، كما قلت لكم، راني في المنزل اهلي، مانيش في داري. جيت نصوب مع ميمتي وعندي خدمة نخدم فيها. ربي يكون في عوني ويكون في عون الجميع كامل اللي قاعد يخدم. هنا نحطوه يتضربوا في اقوى سرعة. كما قلت لكم، كنت عندي اقتراحات، كنت حابة ندير حوايج، بصح على غالب الوقت ما كانش، مع الخدمة chargée، وكما تعرفوا مع الولاد وهكا ومع الفطار ما كانش خلاه وقت باش نحلي live، باش كما قلت لكم ندير مسابقات، الا غالب. هنا في اقوى سرعة راه باش البنان هذاك ما يبانش خلاه كامل. نجيبو الكؤوس تاعنا، انا خيرت الكؤوس هذم، يجيك اكثر من ست كيسان. هذه الوصفة اكثر من 6 كيسان، نديروهم في سهرات تاعنا تاع رمضان. نسيت باش نقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم. كما راكم تشوفوا هنا التزيين اختياري، انا حبيت نزين بال crème chantilly. كما راكم تشوفوا، كما تعرفوا ال crème chantilly راهي خفيفة على الماء. هنا نكملنا الوصفة تاعنا باش دوك تشوفوها في الاخير كيفاه جات. واش راح نقول لكم، شكرا لكم كامل، شكرا على تعاليقكم. كان عندي مشكل في التعاليق اني ما نعلق حتى الواحد، نتاسف على التقصير تاعي، لانه مش بيدي، بيد الله اعلم اليويو هكا. هنا كملنا كما راكم تشوفوا جاو هايلين، شوفوا الشكل تاعهم هايل. هنا في الاخير واش حنقول لكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. شكرا لكم كامل، لا تنسوا التعليق وال j'aime والاشتراك اذا ما نزلتوا مشتركتوش عندي، باش هكا باه نحط لكم وصفات والمزيد والمزيد. الى اللقاء.